اي بني ادم في الدنيا عنده قصه وعنده حدوته تتحكي للناس والناس تستفيد منها والناس تاخد من خبراته وتبدا من حيث هو انتهى. انت شايفه ان انت قصتك او حدوتك تستحق تتحكي؟ اصل في ناس دايما بتشوف من بره قوي. لا، عندي ستراجلز كتير طبعا، مش سهله يعني. انت دلوقتي في حياتك في انهي شابتر في الكتاب ده؟ حاسه اني في النص قوي، مش قادره اقول أوكي. كام. كبني ادمه وكممثله، ويعني في حاجات كتير لسه ما عملتهاش. هي اكيد مؤثره بالنسبه لي، فما اعرفش انا قصتي تبقى تستاهل تتحكي ولا لا. انت ما واجهتيش صعوبات في حياتك؟ واجهت كتير. احبطتي؟ كملتي؟ اه تستحقي تتحكي؟ تعب في وقت قليل قوي. عايزك تبقي ولد؟ شعري مقصوص وكده حماده يعني. في البيت عادي. كنت حابه الموضوع ده لحد ما لما كبرت حسيت ان لا يعني. تلعبي كوره؟ والله بجد انت كمان يعني هو كان عايز وانت موافقه؟ بلعب كوره معاه هو واصحابه في الشارع عادي. كنت بيبي، كان بيتعمل لي عيد ميلاد كل شهر. اصلا لما بتم شهر بيتعمل لي عيد ميلاد. لا والله. دي حاجه مش موجوده، حاجه غلط اصلا. بس في اوتيل كبير يعني، كان بيبقى ايفنت يعني. اوكي. ولحد ما بقتش يعني مش عارفه اعمل عيد ميلاد. سايدز تانية كتير قوي ناس ما تعرفهاش عنك غير آية الفرفوشة الممثلة الجميلة الشاطرة اللي الناس بتحبها. اسمي آية الله اوكي. ناصر موريس وديع سمير. انت عامة شخص روتيني ولا يومك على الله كل يوم؟ بتخنق من الروتين جدا، بس اوكي. انا عايشه في روتين للاسف. يومك بيبقى عامل ازاي كل يوم بعيدا عن التصوير؟ بعيدا عن التصوير، اكتر الاوقات بصحى من النوم، بحاول اخفف من عليا اي مسؤوليه. اوكي. كست متجوزه يعني، فبروح لمامي. اوكي. وحياة ربنا. تصدقني انا بنسى حته متجوزه دي اصلا. لا ايوه. وانا كمان انا لحد قريب كنت بقعد ابص زباله، هو ايه ده احنا اتجوزنا خلاص. خلاص انتوا بقالكم يعني 12 سنه باين. 4 سنين. ما شاء 4 سنين الله ما شاء كتير الله. يعني. لا لما تعيشهم مع يعني ورا بعض كده في مكان واحد أوكي. كتير طبعا. فبروح لمامي. اوكي. تصحي تروحي برجع لها. ارجع ايه بقى اسمعي توصلني لمامي. كل يوم هو وتعالى عنده تاسك. معايا. مامي أوكي. تاكلنا وتعشينا، يعني اتغدى واتعشى وبعدين اروح. دي حياه جميله قوي. حياه جميله ليكي ولسباعي. ما اخبيش عليكي يعني. ده اكتر حاجه. أوكي. ودلوقتي يعني مؤخرا بقيت اروح الجيم. هنتكلم في الموضوع ده، بس انا هعمل له جزء لوحده عشان عارف نفسي قوي اقول ان انا بصحى اروح الجيم. نسيت حتى اقولها لاني لسه بنشترك جديده. في الجيم. اشتركت. اسمها بنشترك. انا عارف ده كويس. اشتركت ويعني بقالي اسبوعين بروح. انا قابلتك من اسبوعين قلت لي بقالي اسبوعين. لا قلت لك 4 ايام. صح قلت لي 4 ايام. لا انا حاسباهم. الحاجات دي بتعمليها عشان شغلك ولا عشان بتحبيها ولا عشان لايف ستايل؟ يعني ايه الفكره؟ اولا علشان عشان اطلع. اكل براحتي. عشان اكل براحتي ده بجد. اوكي. لاني بحب الاكل قوي ومش عارفه بالانس الموضوع. انا عايزه استمتع قوي بموضوع ان انا اكل اللي انا نفسي فيه. بس ستيل برضو ابقى هيلثي وفت وكده يعني، ما اروحش في داهيه وانا لسه. لا انت فول دي. اوكي. وعلاج نفسي، لان بحس ان انا ده اكتر طريقه اقدر اطلع فيها انجر. لان انا لو قعدت من غير مجهود، يعني لو قعدت من غير اضرب سباعي. ابدا امد ايدي بقى. اكل سباعي. انا قعدتي في البيت فاضيه دي مش لذيذه يعني خالص. اوكي. فاحنا هنتجه للموضوع ده، نسال بقى عن الطبخ والحاجات دي، بس اشرح لك بس احنا بنعمل ايه الاول. اوكي. احنا فكرتنا ان اي بني ادم في الدنيا عنده قصه وعنده حدوته تتحكي للناس والناس تستفيد منها والناس تاخد من خبراته وتبدا من حيث هو انتهى. وبما انك واحده مهمه ومؤثره واكيد عندك قصه تتحكي، فاحنا كنا مبسوطين جدا ان انت تشرفينا وتنورينا ونسمع قصتك وسايدز تانية كتير قوي ناس ما تعرفهاش عنك غير آية الفرفوشة الممثلة الجميلة الشاطرة اللي الناس بتحبها. فعامة انت كآية سماح اسمك ايه اصلا؟ اسمي آية الله ده لوحدي. دي اول حاجة اكسكلوسيف. اوكي. ناصر موريس وديع سماحة. ايه عامة شايفة ان انت قصتك او حدوتك تستحق تتحكي؟
هي اكيد مؤثره بالنسبه لي. اوكي. معرفش بالنسبه للناس التانية ممكن تبقى شايفه، يعني بحس ان كل واحد بيشوف ان اللي هو فيه ده اكبر حاجه. اكبر حاجه من يمكن ناحيه ايه؟ يعني مشاكله بتبقى اكبر مشاكل، اوكي. انبساطه بيبقى ليه هو. يعني بحس ان كل حد بيبقى ليه قصته، حتى لو قصتي شبه قصه حد تاني، بس كل حد بيعيشها بشكل مختلف يعني. فمعرفش انا قصتي تبقى تستاهل تتحكي ولا لا. انت ما واجهتيش صعوبات في حياتك؟ واجهت كتير. وعديتي صعوبات في حياتك؟ عديت كتير. واحبطتي؟ اه. كملتي؟ ما انا قاعده اهو. حق تضحكي. ايوه يا رب. يعني لو حد بيستفيد من الموضوع حاجه ملوش زي علاقه كده. بسليبرتي لا وفنانه او خالص كده، خالص. الموضوع علاقه بانسان اه عدى بحاجات. انسانيا يعني. بس لو اصل في ناس دايما بتشوف من بره قوي، ومهما انت اتكلمت بيحس ان ده يا اما بتزايد يا اما، وبيرجع دايما لنفسه. طب عارف الناس دي اللي هو عشان شغلانتك. انا ما اتغديتش امبارح، طب قول الحمد لله ان انت ما اتغديتش امبارح، ده انا ما اكلتش من اول اوكي. امبارح. فاحنا يبدا بنبقى يعلي بقى يعني فاهم. مم. ف لا عندي struggles كتير طبعا، مش سهله يعني حياتي، او مش بالشكل اللي باين. انت حاليا لو انت كتاب وحدوته انت بطلها، انت دلوقتي في حياتك في انهي شابتر في الكتاب ده؟ حاسه اني في النص قوي، مش قادره اقول أوكي. كام، بس حاسه ان كان لي في بدايه خلصت، راحت بقى بالحلو والوحش. اوكي. وفي جاي لسه ما عملتوش يعني. اوكي. كبني ادمه وكممثله، ويعني في حاجات كتير لسه ما عملتهاش. فحاسه اني في النص حتى يعني في الكارير مثلا. أوكي. انا بشتغل من وانا صغيره قوي. اوكي. كنت في الاول بعمل اعلانات لمجرد اني بحب التمثيل او بحب اقف قدام كاميرا. اوكي. فابتديت ده من وانا عندي 11 سنه. اوكي. فحاسه ان انا بقالي شويه بشتغل. اوكي. يعني مش ابتديت تمثيل، الناس ابتدت تعرفني قريب. نروح لاول شابتر خالص م. في حياتك، الاسره اللي انت نشأتي فيها، مش اسرتك الحاليه، الاسره اللي انت نشأتي فيها دي متكونه ازاي، عامله ازاي؟ بابايا الله يرحمه، مامتي، وعندي 2 اخوات، منى ومحمد. انا الكبيره. انت الكبيره. اوكي. اللي عاملين ازاي، الوضع الاجتماعي عامل ازاي، المادي، الدنيا؟ عيله يعني مستواها الاجتماعي كويس جدا جدا. اوكي. اكيد حصل لنا كويس جدا جدا جدا. اوكي ما شاء الله. أوكي. الحمد لله. بس حصل لنا دروبس في النص، لان احنا مش مصريين. يعني بابايا مش مصري، انا نصي لبناني نصي مصري. اوكي. وحصل لنا فاينانشال دروب بعد ما كنا موجودين احنا الثلاثه. يعني اكشلي كان في العيلتين. يعني كانت عيله مامتي مولوده في الكويت وطول حياتها عايشه هناك. وبعدين حصل الحرب والحاجات دي فجم هنا. اوكي. فطبعا الفاينانشالز كانت مختلفه، لان انا جدي بعيله مامتي كلها كانت شغاله هناك في الكويت. عيله بابايا لبنان. يعني هم اغنياء جدا. بس برضو حصل دروب. فانا كنت مدركه، لان انا شفت ايه عايشين في مصر. انا مولوده في مصر وعايشه طول حياتي في مصر، بس شفت الفترات. يعني عشت معاهم يعني كنت بيبي، كان بيتعمل لي عيد ميلاد كل شهر اصلا. أوكي. لما بتم شهر بيتعمل لي عيد ميلاد. لا والله. حاجه مش موجوده، حاجه غلط اصلا. بس في اوتيل كبير يعني، كان بيبقى ايفنت يعني. اوكي. ولحد ما بقتش يعني مش عارفه اعمل عيد ميلاد. فانت عشتي شويه طول الوقت في رفاهيه. بس طول الوقت يعني ابويا الله يرحمه كان ابويا كان محبوب جدا، معروف جدا، عارف الناس اللي هي انا مولوده في العجوزه. اوكي. العجوزه كلها عارفه بابايا. اوكي. حتى بيعرفوني من الشبه. اوكي. فهو راجل مش لبناني خالص، مصري جدع اصيل جدا. اوكي. ومربينا على كده ان احنا نبقى جدعان وولاد بلد اوكي. ونقف جنب الناس وكده. وهو كان راجل يعني مش عايز يحسسني بالدروب، بس انا كنت مدركه ده وكنت حابه ان انا اسابورت. بس انا بحب التمثيل جدا، انا بحب اشتغل من وانا صغيره. في الاول خالص ابتديت ان انا اعمل حاجات اكسسوارز. اوكي. وده ابويا تفاجأ بالموضوع ده، ان انا كنا طالعين. اول مره اكلمك في حياتي كانت في حياتي في التليفون. كنت بعزيكي في وفاه الوالد بابايا. واتفاجئت جدا. حبيتك جدا من ساعتها والله. لا كان واضح تاثرك شويه، وكان واضح تاثر. هي كانت خضه، لان بابي كان صغير وكان
راجل بياخد باله من نفسه جدا جدا. يعني انا دايما بشوف احمد السقا شبه بابا لما كبر. اوكي. كوبي ده ابويا. اتيتيود ولا شكل؟ شكل بشكل مرعب. اوكي. انا لو شفت احمد السقا ممكن يغمى عليا. معقوله؟ كل حاجه يعني جسمه بشكله بمشيته بصوته بالاتيتيود بتاعه. انا بابايا كان كده انرجيتك قوي يعني اخويا لو قاعدين على البحر ينزلوا يعمل 10 ضغط عادي اصلا. اوكي. عشان نفتح اليوم يعني. هو بس 50 بس تمام، هي نفس الفكره. بس هي نفس الفكره بالظبط. والله. وكان انا من وانا صغيره انزلي والعبي كوره في الشارع عادي. هو كان عايزك تبقي ولد؟ والله انا كنت في حضانه، كان الرول بتاعت الحضانه ان البنات بتلعب باليه والولاد كاراتيه، بس ايه هتلعب كاراتيه مع الولاد. دي كانت خناقه انا فاكراها يعني. اوكي. بس هي ولد وشعري مقصوص وكده حماده يعني في البيت عادي. كنت حابه الموضوع ده لحد ما لما كبرت حسيت ان لا يعني. بتلعبي كوره؟ في الشارع؟ والله بجد. انت كم يعني هو كان عايز وانت موافقه؟ بلعب كوره معاه هو واصحابه في الشارع عادي. اوكي. فوفاته كانت بالنسبه لك مفاجاه جدا. كانش تعبان؟ تعب في وقت قليل قوي. اوكي. وما كانش قايل لنا على ما قال. اوكي. وكان هو ومامتي انفصلوا عن بعض. اوكي. كان في علاقه غريبه جدا. كان ابويا طول الوقت كان لما ابتديت انا اكبر، علشان انا اكتر حاجه شبهه كنت انا اكتر حاجه متعبه بالنسبه له. هو فاقسني طبعا. كان بيقعد يقول لي انتي اختبار صعب يا حبيبي. عشان برضه بتعملي حاجات هو بيعملها فمش عارف يقول لك لا عشان هو عارف نفسه. لان هو راجل لافف وداير يعني، وكان امور وكان الستات كلها بتحبه. فهو خايف عليا لاني بنت وحلوه وصغيره فما اتظبطي كده. هو اكتر واحد بيخاف اللي هو اكتر واحد لافف والله وداير. لو ماشيه في البيت مش عاجباه يقول لي انت بتمشي كده ليه يعني. كان للدرجات دي. كان بروتكتيف بشكل غريب. بس لما ابتديت انا اكبر وجدتي الله يرحمها توفت وانفصل عن مامتي، بقيت انا مامته قوي. كنت عايشه مع مين فيهم؟ كنت عايشه مع امي، بس هو وامي عايشين جنب بعض يعني. بيت جدتي وبيت جدتي الاثنين جنب بعض. فكنت يعني بشوفه كل يوم تقريبا. الانفصال كان سهل عليكي وعلى كبر ولا كان غريب؟ كان ايه الانفصال؟ لا اكشلي انا اللي خليتهم ينفصلوا. يعني ايه؟ يعني انا قلت لامي ملهاش لازمه خالص طالما لما كترت المشاكل. اوكي. طالما انتم مش قادرين توفروا لنا الجو الهادي اللي احنا نقدر نعيش فيه بشكل مريح، احسن ما نتعب انفصلوا يعني. لان الانفصال ده مش هيضايقنا على قد ما هو ده اللي مضايقنا، ان احنا نبقى قاعدين في بيت ارحم يعني نفسيا عليكم من الضغط النفسي بتاع الخلافات اللي طبعا. لان هم كمان انا لما كبرت ابتديت ابص للحاجات برسبكتيف مختلف يعني. هم 2 شباب صغيرين جدا. ابويا كان صغير جدا، امي خلفتني 19 سنه. انا ما اقدرش اعمل ده دلوقتي. صغيره جدا. انا دلوقتي اكبر بكتير. يعني انا خايفه ان انا اخلف. اوكي. هنيجي له الفقره دي فبس لما كبرت بقيت صاحبتهم بقيت امي وام ابويا اكتر من امهاتهم. اوكي. فاول عقبه في حياتك، اول مشكله كان المشكله الماديه اللي حصلت فجاه. وبعد كده بعد شويه الانفصال اللي حصل. الحاجات الماديه اللي حصلت دي علمتني ان انا المفروض كل واحد يبقى عارف يسرفايف بشكل او باخر. ما نزلتش اشتغلت علشان اجيب فلوس على قد ما انا كنت عايزه احس ان انا بعمل حاجه. ده في الوقت اللي هو كان فيه مشاكل ماديه. وهو كان سبورتيف جدا يعني. طالما انت حابه ده بس ما يجيش على دراستك. اوقات الامتحانات ما فيش، لو مش هتصوري اعلانات مش هتروحي كاستنجز مش هتعملي اي حاجه. خلصتي دراستك في الاخر ما خلصتهاش. بس يعني وقفت في ثالثه جامعه كده وعملت دروب وقلت خلاص مش كفايه قوي. انا لا انا خلاص اوريدي يعني. ابتديت اخد ورك شوبس بقى تمثيل وبقيت فاهمه انا عايزه اعمل ايه يعني. كانش عنده اي مشاكل في موضوع التمثيل ده خالص، لان هو اوريدي انا جدتي كانت بتغني ما اتشهرتش قوي. بس كانت بتغني. وبابايا زمان دخل في موضوع الانتاج ده شويه يعني على سكيل صغير قوي. واوريدي يعني ساعات بشوفه صدفه كده في افلام. يعني هو كان راجل فرفوش جدا، اكتر ممثلين صحابه فعلا. وتفتكري دلوقتي هو لو كان ربنا يرحمه موجود كان هيبقى مبسوط باللي انت واصله له؟ جدا. اوكي. كان هيبقى فخور جدا. تفتكريه في اوقات معينه في شغل؟ في كل حاجه يعني.
يعني اول ما جبت اول عربيه، اللي هي اول عربيه في حياتي يعني، اللي هي معايا دلوقتي، افتكرته لان هو كان دايما بيقعد يقول لي لازم تجيبي لنفسك عربيه، لازم يبقى ليكي بيت. اول ما جبت بيت كان في مومنتس كده انا عارفه ان هو قاعد معايا وان هو بيقول لي برافو. فخور جدا يا رب يعني يبقى ده حقيقي. انت تخلي اي حد فخور بيكي والله. يا رب. بتبقي في مواقف معينه بتبقي عايزه يبقى معاكي حاضر جدا. وحشني جدا. هي ايامه كانت احلى. اوكي. وجوده كان امان. فكره الانفصال دايما بين الاب والام بتبقى عامله ازاي على الاولاد لو هم بيحبوا الاب والام، لو هم ساعات بيبقوا شايفين ان في طرف جاي على الطرف التاني، وشايفين ان في طرف، وساعات بيبقوا شايفين هم الاثنين كويسين جدا بس هم الاثنين مفيش مش راكبين مع بعض. فده كان انهي سكه عندك؟ انا كنت شايفه ان الاثنين بيحبوا بعض جدا بس مش راكبين مع بعض. زهق؟ مش زهق. مش شبه بعض. اوكي. الشخصيات يعني الشخصيتين دول ما يبنوش بيت healthy. اوكي. كل واحد فظيع on his own. يعني بعديها مامتي اتجوزت وبابايا اتجوز، بس هما مع بعض ما كانوش اوكي يعني lovers جدا. انا مقتنعه لحد دلوقتي عشان امي دايما بقول لها كده بتقعد تقول لي لا، بس انا متاكده ان امي ما حبتش غير ابويا. مفهوم. بس وهو كمان، بس مع يعني هم ما عندهمش ثقافه ازاي يقدروا يوفروا بيت هيلثي للاثنين، لان هم كانوا صغيرين جدا. هم برضو ما عاشوش شبابهم خالص. كانوا هاسل في الدنيا بيشتغلوا كده ولا ما عاشوش شبابهم؟ بمعنى ايه؟ ان هو خلفوكي بدري مثلا؟ خلفوني بدري ودخلوا في ريليشن بدري وما كانوش يعرفوا بعض كفايه. مش في نضج كفايه؟ ما يعرفوش بعض كفايه. يعني هو شاف مامي شبه مديحه كامل جدا. اوكي. فهي ست اموره جدا. اوكي. فهو شافها وهو صغير وهو معاه حلوه برضه. معاه احلى عربيه في العجوزه وكده، وهي بنت لسه جايه من الكويت اجازه لاهلها في مصر يعني. اوكي. فهتجوزك واتجوزها. وعملها فعلا. بس انت عايزه اقول لك حاجه. انا ما بحسش ان الناس حاسه ده عندك، انا حاسه ان الناس عندك طول الوقت متخيله ان انت بنت دلوعه، بنت ما شافتش كيوت كده، ما شافتش شيك، بتلبس، بتاخد بالها من نفسها، مثلت على طول ادوار كبيره. الناس فاكره الفيز. لا خالص. بس تمام، ده مش مضايقني. ساعات بيتقال عليك حاجات بتبقى ألذ من الحقيقه. اوكي. بس الحقيقه ايه بقى؟ الحقيقه ان لا، يعني ايامي كلها ما كانتش دلع خالص. اوكي. شلت المسؤوليه بدري جدا. ايام كتير جدا ما كانش معايا فلوس. اشتغلت حاجات بره مجال الميديا والتمثيل؟ اشتغلت في شركه سياحه. حاولت والله علشان يعني انا طول عمري بحب اجرب. انا قلت لك اول مره في حياتي طالعين مصيف عادي جدا يعني وانا صغيره. بعدين ابويا فجاه لقاني واقفه في نص نافوره كده مش شغاله. قال دي بقى، حسيت ان هي المكان مكتب. هبيع هنا يعني. انا هبدا حياتي هنا. انا لقيت نفسي في النافوره. ايوه، واخده اكسسوارز من عندهم كمان. انا مش بس ببيع. اوكي. يعني بس فكره ان انا عامله بزنس. برافو. فابويا طبعا هزقني جدا لان الهبل اللي انت بتعمليه. انت بنت ناس يا بنت. ايوه. الناس تقول عليا ايه يعني؟ اوكي. ليه كده؟ فدي اول مره اشتغل فيها، كان هبل طبعا. بعدين اشتغلت في شركه سياحه. ما استحملتش خالص. عشان انت مش حابه ده ولا انت حاسه ان انت ممثله وعندك ان انت فنانه؟ لا، وقفني قدام كاميرا، ما تقعدنيش على مكتب وما تدينيش 8 ساعات اشتغلهم في اليوم كل يوم. التمثيل عمره ما كان صدفه. التمثيل بالنسبه لك عمره ما كان صدفه ولا حب للشهره؟ هو ما كانش صدفه خالص. انا من وانا عندي 11 سنه قررت انزل اعمل اعلانات علشان كنت متخيله ان هو ده الطريق. يعني اكيد في مخرج مهم جدا هيبقى قاعد بيتفرج على اعلان الزيت اللي انا عملته ده، هيقول دي ممثله هايله هاتوها. طبعا ده ما حصلش. نفسها حلو جدا. نفسها حلو بالظبط. ما حصلش. بس يعني انا كان ده التارجت بتاعي او دي البلان بتاعتي من وانا صغيره، ان انا بعمل ده علشان امثل. علاقتك باسرتك كويسه جدا؟ الحمد لله. اسرتي اللي هي اسرتك، انا قصدي النشأة مش اسرتك الحاليه اللي هنتكلم فيها دلوقتي. لا، اسرتي الحاليه عشان الناس برضو ما تفهمش. يعني جوزي، مامتي، اخواتي، علاقتي بيهم حلوه جدا. اوكي. طب ده ينقلنا بس لشابتر الجواز. انت متجوزه سباعي؟
ممثل شاطر جدا وصديق وزميل. مم. واختك برضو منى سماحه ممثل برضو، ممثله شاطره جدا وهنتكلم عنها عشان كنت لسه بتكلم عنها انا وانتي. فكره انفصال باباكي ومامتك هل اثر فيكي في اختيارك مع سباعي او خلاكي شويه تفكري او تترددي في فكره الجواز او الجواز من سباعي او whatever؟ بالعكس كنت يعني كنت عايزه اتجوز اكتر. اوكي. يعني ما حسيتش ان انا بس ليا ايمج معينه للراجل دي اللي يمكن هي دي اللي عامله لي ستراجل شويه. اوكي. يعني ما شاء الله اللي ما يبدو دايما قدام الناس واللي انا عارفه برضو ان انتوا علاقتكم يا رب دايما ما شاء الله ربنا يحفظكم ويبعدكم عن العين، ان علاقتكم كويسه جدا. الحمد لله. بس خلينا نتكلم معاكي بصراحه، دي حاجه مش سهله خالص. لما تكون الزوجه ممثله شاطره جدا ومحبوبه جدا وما شاء الله بتاخد ستيبس خطيره، وجوزها ممثل شاطر جدا وبدأ كويس جدا، وبعدين شويه الظروف كتير مش كتواجد مش احسن حاجه. مش كل الرجاله بتقدر بكل صراحه طبعا تتقبل ده، حتى لو هو مش ممثل على فكره، ممثل اصعب. طبعا. عاملين ده ازاي؟ هي فكره نجاح الست للراجل اصلا مشكله في ساعات كتير قوي بتبقى موتره. انا حظي مختلف تماما. اوكي. ما شاء الله يعني الحمد لله. سباعي بحس ان هو ابويا اكتر في الحته دي. يعني ده اب وبنته مش زوج وزوجه خالص. أوكي. يعني اكتر واحد بيسابورتني. فرق بينكم قد ايه سنا؟ انا وسباعي، انا اكبر من سباعي. اوكي. بشهرين. دي حاجه لذيذه جدا ومختلفه برضه. جدا. اوكي. واتفاجئت بيها مؤخرا، يعني مش مؤخرا بعد الجواز بس، يعني اللي هو كان نصب عليك في حاجه. سباعي لا سباعي شكله ما شاء الله، يعني عشان هو برضو طويل وعريض ما شاء الله. اوكي. فباين يعني هو راجل كبير من زمان. بقى له فتره راجل كبير. بشوفه كده هو من زمان. راجل ايوه كبير. فاللي هو يعني ايه انت قدي. بس سباعي سبورتيف جدا جدا، واللي بيصبروا عامه على الداونز الكتير نجاحي. يعني اكتر حد بشوف ان هو مبسوط من قلبه وبيسابورت مش بس انبساط اللي هو برافو، سابورت فظيع في مذاكره، في تعملي كذا مؤمن بيكي جدا اكتر مني بكتير، لدرجه ان انا بقيت خلاص اللي هو انا عارفه انت بتقول كده عشان بتحبني وجوزي وكده، فيقول لي لا انا بقول كده علشان انا بكلمك من البيج بيكتشر، مش سباعي وآية. يعني لازم يبتدي لي الكلام ده مش واحد ومراته، مش حب. ده مش واحد ومراته، انا بكلمك من بره يعني. اوكي. بس انا عارف ان انتوا مؤخرا مثلتوا مع بعض تقريبا. اوكي. التجربه دي كانت عامله ازاي بقى؟ لسه العمل ما نزلش صح كده؟ انا مثلت، انا كنت في التجربه دي علشان انا وهو نعمل ده مع بعض. اوكي. واتبسطت بده. اوكي. بس سباعي ممثل، انا من قبل ما اعرفه هو ممثل شاطر قوي، وبروديوسر ذكي جدا، وان شاء الله يبقى مخرج شاطر جدا. يعني دايما لما يعني في المفروض بروجكت المفروض هنعمله مع بعض، هو البرسبكتيف بتاعه حتى لما يعني منظوره للحاجات، لما باجي اتفرج حتى على فيلم اتفرجت عليه كتير، منظوره دايما بيشدني اكتر. منى انا لما سالتك عليها قريب قلت لي منى ممثله اشطر مني بكتير. وفي الورشه كانت اكتر واحده مميزه وكده، ومنى يعني اشتغلت وعملت حاجات كويسه وكل حاجه. بس لما انا هقيسها على صحابي واحكي لك الموقف، يعني انا لو انا مع صحابي في نفس الشغلانه او في نفس الليفل وحد فينا سبق حد شويه او حد فينا رجع عن التاني، بيبقى الموضوع محرج شويه. انت عارف ان هو هيفرح لك وعارف ان هو بيحبك ويتمنى لك كل توفيق، بس انت من النوع اللي ممكن يحكي عشان يفرح الشخص ولا ما يحكيش علشان ما يزعلش الشخص؟ انا ما بحكيش غير للي انا قلت لك عليهم دول. امي، سباعي، واخواتي. اوكي. وطبعا اخواتي دول زياده عليهم بنتين كمان، دول متربيه معاهم يعني نوره وساره، عشان بس ما يزعلوش هيقولوا لي ما قلتيش علينا. دول من مامتك؟ لا نوره بنت عمتي. مش مش اخوات، دي اختنا الثالثه يعني. أوكي. كبنات. أوكي. وساره دي عايشه يعني معانا، اخ ولد واحد في وسط الجيش ده. اوكي. دول اقرب ناس ليا منا. مش عارفه اقول لك ايه، بس يعني منى دي اول واحده مش بس بحكي لها، منى اللي بتذاكر لي لحد دلوقتي. اوكي.
يعني منا بتقعد على السكريبت اكنها كوتش، يعني اكتنج كوتش، وبنقعد نشوف هنعمل ايه. وهي دمها خفيف وشاطره وتحفظ بسرعه. يعني منا كانت فعلا اشطر واحده في الورك شوب ايام ما كنا بناخد ورك شوب مع بعض. اوكي. وصاحبه كل الناس. ده حقيقي، ده حقيقي. يعني واعمار مختلفه، يعني كبار وصغيرين وكده. منا شخصيه سوشيبل جدا، شاطره جدا. بس زي ما قلت لك بحس ان كل حد وياخد وقته، بيجي له وقته. بالظبط. بس منا يعني بتذاكر لي ويا حبيبتي بتيجي يعني خلاص بتبقى الفترة دي. يعني حتى لما سافرت كنت بمثل مسلسل في لبنان. اوكي. طلعت معايا الفترة كلها، طبعا كانت بتشد في شعرها. شقة اتحبستي حبة انتي؟ شهرين إجباري. اوكي. بس منا قاعدة بجد أمي، يعني قاعدة في السرير حاطة اللحاف، بتطلب الروم سيرفيس عشان أتعشى، قاعده محضره لي هذاكر ايه كده. من يعني ان شاء الله قريب انت اللي بتردي لها الحاجات دي كلها، لان يا رب. منى انا عارف، يعني منى انا عارفها كويس وعارف ان هي قد ايه شاطره. وهي ماي بيست فريند، مش عشان اخوات. لو كنت قابلتها بره كانت هتبقى ماي بيست فريند برضه. والله منى اكتر حد فاهمني. وانتوا صغيرين؟ يا لهوي بنتخانق طبعا واحنا كبار كمان. اصلا بس ستيل في المواقف، بس ما حدش يقرب لها، ما شاء الله، ما حدش يقدر يقرب لها. معلش نتكلم شويه، ما كملناش السؤال ده. انت مثلتي مع سباعي في المسلسل اللي عمل ده، لسه ما نزلش. كانت الدنيا عامله ازاي في التصوير؟ كنت يعني توترت جدا. اجواء مريحه ولا مش مريحه؟ لا، اجواء مريحه او مش مريحه دي طبعا هو ما كانتش، كان في مشاكل كتيره، بس بالنسبه للبروجكت. اوكي. احنا الاثنين لما بنيجي نسد ودنا ونقف قدام الكاميرا، اكتشفت ان انا بتكسف جدا منه. ما عشان كده كنت بقول لك مش قصدي مش مريحه، هي دي اللي انا قصدي قدام الكاميرا. يعني هو المفروض طالع مثلا هيحضني ولا حاجه، اوكي، بزقه بقى وحاجات. يا جماعه مش هينفع. ايوه مش هينفع، جوزي بيقرا ثانيه واحده، ده جوزي بيقول لي انت هبله ولا يعني بيقف يتخانق، اللي هو انت مش عارف ما تخبيش عليك انا بحضنك. ايوه، ما انا بحضنك في البيت. اللي هو بقى مكسوفه جدا، لان حتى كمان الناس اللي واقفه بقى يعني موتره يعني، فاهم قصدي؟ مش مريحه. اوكي. سبيشالي ان الاثنين دول بقى متجوزين هيمثلوا مع بعض يعني. فالاتنشن اكتر يعني، فبيفصلوك كده. بس في نقطه عايزين نتكلم فيها شويه. هو نعرف الناس برضو ان سباعي من اسره فنيه. فاحنا اكبر اسره فنيه. فاحنا محتاجين تقولي ده عشان يعرفوا ان هو الدنيا، هو لو عايز يمثل بجد. بس هو مين اسرته؟ مامته الله يرحمها ناهد فريد شوقي. اوكي. من احلى البني ادمين اللي قابلتهم في حياتي. كانت انا بالذات انا بعشق الست دي، لان بجد اول حاجه عملتها في حياتي كلمتني، وبقت تكلمني دايما وبتهتم بيا وتقول لي انت وبتحضر لي حاجات وبتكلمني وتشجعني. من اكتر الناس اللي اثروا فيا. وانا كمان جدا، مع ان احنا ما عشناش مع بعض كتير، بس كانت بالنسبه لي اكني عارفاها من زمان. اوكي. فكانت امي بجد. بابا مدحت السباعي الله يرحمه. ما حضرتوش للاسف. بس يعني بسمع من الناس قد ايه هو كان دمه خفيف. بالظبط. كل الناس تحبه. اخته ناهد السباعي حبيبتي جدا. انا كده. وفريد الله يرحمه، ورشا اخته الكبيره بحبها جدا. خالته رانيا فريد شوقي بحبها جدا. اوكي. وهدى سلطان وفريد شوقي جده. جده فريد شوقي، وهدى سلطان جدته. يعني اي حد محمد فوزي اخو هدى سلطان. لا انا كل لما اقول لهم على حد بيطلع قريبهم. ايوه، انا عملت حلقه قبل كده عن ناهد السباعي في SNL، كنت بتكلم ان يا جماعه هي ما مثلتش بالواسطه. صحيح هو ايوه. بس اقول لك بقى على حاجه. طنط الله يرحمها عمرها ما كانت واسطه. سباعي دليل، يعني اي حد من دول هيرفع سماعه التليفون بجد. عمرها ما كان، مش ان هو شاطر، هم مش بيزقوا حد كمان. ويا سلام بقى لو انا مثلا يعني عندي بروجكت ومثلا ما قريتوش يعني في حاجات كده اللي هو انت بتهزري. يعني عندها احترام للشغلانه بشكل انا ما شفتوش ومش هشوفه. يعني كان في جيل كده كامل. الشغلانه كانت ساعتهم حاجه ودلوقتي بقت حاجه تانية. الله يرحمها، يعني كانت ست خطيره. بس تقف في ظهرك جدا. يعني اكتر حد بيسابورتني، اكتر حد بسمع منه كلام وبتقول لي رايها بمنتهى الصراحه. وكين قوي ان هي تشوفني في احسن صوره وسيرتي حتى تبقى حلوه في وسط الناس.
بس اوكي. عمرها ما جابت لنا، يعني عمرها ما كلمت حد قالت له شغل ناهد او شغل آية او شغل محمد، يعني مفيش ده. مستحيل. الدايره اللي حواليك اللي انت بتقولي عليهم اللي هو بترجع لهم في كل حاجه، بتضمني منين ان هم بيبقوا ناقد صح ليكي، مش بيطبلوا طول مم. الوقت، او شيء مش شرط تطبيل، اللي هو ممكن مم. يشوفوكي احسن حد في كل حاجه اه ويبقوا مش بيوقعوكي، هم شايفينك كويسه فعلا. بتحكمي ده ازاي؟ علشان هم مش دايما شايفيني كويس، يعني ده هم مهم. مش دايما بيقولوا لي حلو. اوكي. يعني في حاجات انا ببقى ساعات شايفه دي الكارثه بقى، ان انا ببقى شايفاها حلوه فشويه مين اصعب حد في النقد؟ منا اوكي. و سباعي كمان. اوكي، بيقولوا لك لا ده في حاجات ما بخايش. بيتفرجوش يعني في حاجات بيشوفوها اللي هو خلاص بقى، يعني انسي خلاص. خلصت خلاص. كلمناش في الموضوع. يعني مش اللي هو كل حاجه الله برافو عليكي، لا خالص خالص. الاستاذه ناهد فريد شوقي كانت بتقعد معاكي تتكلموا؟ بتقعد معانا نتكلم وبتتفرج على، يعني انا لما بينزل حاجه جديده لازم اروح لها ونتفرج مع بعض. فاكره اي حواديت كانت بتحكيها لك، نوادر او اي حاجه؟ كانت بتحكي لي حاجات كتير، اوكي. وسبيشالي على حاجات بقى انا اصلا متربيه عليها. يعني اكتشفت ان زبائي مثلا طلع في فرح ثانيه مثلا. ما تهزريش. يا ربنا. بس اوكي. لحد دلوقتي مش راضيين يقولوا لي هو اني فين. واحد. ايوه بالظبط. اني واحد. بالظبط. اوكي، هو كان انتاجها ايوه. اوكي. وحديث الصباح والمساء يعني لا في حاجات في علامات. الكواليس كانت بتحصل اوكي. كده انترستنج جدا. احنا كنا بنتكلم عن موضوع دلوقتي، كنت قلتي موضوع الخلفه والحاجات. آه، انت خايفه من الخلفه علشان موضوع برضو الانفصال والحاجات دي، ولا ده مش في دماغك خالص؟ لا مش في دماغي خالص. اوكي. بس بقى عايز يجيب 5 عيال وبتاع. بس انا بقول له يعني فاهم. براحتك. بس اقول لك على حاجه، هو برضو خايف جدا. اوكي، خايف من الخطوه عامه. طبعا. اوكي. لان خلاص انت مش هتعرف ترجعه، يعني معكش 14 يوم. هتشوف طبعا. ايه. دايما بقول كده، دايما بقول يا جماعه نخلف خلاص. يعني انتوا اسوياء كفايه ان انتوا تجيبوا ناس للدنيا. وهقول لك على حاجه، عمرك ما تحس ان انت انا بقيت سوي كفايه فهخلف. بس على الاقل ضامن ان ده شريك حياتك اللي انت حابب برضه لا. اوكي. في امهات كتير جدا، في ابهات كتير جدا ربوا احسن تربيه لوحدهم. ده كده في جدات لوحدها. انا جدتي ربتني. جدتي ام ابويا. اوكي. الست ما حصلتش ومش هتحصل تاني. دي ربتني وكان تمام بطولها. وهي كانت يعني ست ب100 راجل زي ما بيقولوا. اوكي. بس يعني لازم تبقى واقف على ارض صلبه. في التصوير دايما بيبقى عندنا او في الكتابه، في قصه اي حد، في مشاهد ممكن تتعدل. انت في مشاهد في حياتك ممكن تحبي تعيديها تاني وتتصرفي بطريقه مختلفه، او تحبي تعيديها تاني عشان تعيشيها؟ يعني في ناس افتقدتهم فهمتهم بعد ما راحوا. كنت احب قوي افهم ده وهم موجودين. عشان تصلحي لهم وجهه نظرهم، ولا عشان تقولوا انت صح؟ لا عشان احبهم اكتر واقعد معاهم اكتر. انت اصلا شخص بيتوتي عائلي؟ انا ميكس جدا. وفترات في حياتي، يعني فتره اوت جوينج، يعني ما بقعدش في البيت. فتره بيت جدا، فتره ست بيت، فتره ست بتشتغل وما عنديش وقت اطبخ. يعني انا شخصيه بتكيف على حسب الفيز اللي انا فيها. فبتحبي تتفرجي على شغلك وتنقدي نفسك، ولا تسقفي؟ ده ساعات بسقف بجد. والله ساعات والله اللي هو يا بنت اللعيبه ايه ده. ياه. ساعات والله ببقى مبسوطه. دي احنا عندنا النرجسيه. ايوه. انا زمان كنت حاطه في بيتي قبل ما اتجوز دي عندي صوري بقى على يعني بلبله. كنتش عايزه اقول كده بس بلبله جدا. اصل انا دخلت برضو يعني بيت فيفي عبده، كنا فنانه فيفي عبده، يعني كنت بشتغل معاها في SNL، كنا بنحضر حلقه، فدخلت البيت برضو. فهي جميله جدا يعني ودمها خفيف وعفوي جدا طبعا. بس هو البيت، انا دخلت بيت فنانات بتوع اللي انا كنت بشوفهم في التلفزيون، اللي هو جوائز كتير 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 كتير، وصور اللي هي الكبيره قوي وبكل الاحجام، في كل الاعمار، بكل الاشكال. فانا بالنسبه لي كنت داخل المتحف رهيب. انا كنت في السكه دي بقى. بدات تحطي لنفسك بوسترات؟ والله العظيم. ولو بوستر مثلا، لو في حاجه مثلا كنت بصور فيها وتكبر لي صوره، لازم اخدها بقى. لازم اخدها احطها في البيت. كان عندي ده الله يكون في عون صباعي والله. كان عندي بوستر بتاع ما وراء الطبيعه، انا مش فيه، يعني احمد امين ورزان بس
بس عندي في البيت وبنعزل بيه وحياة ربنا مش بسيبه. في الاخر اخويا حطه في الاوضه يعني هو جميل وكل حاجه بس أيوة. يعني تركبي نفسك يعني بعت له احمد امين ان انا كنت معاهم يعني انا برضو لا مش بس كان دورك مهم يعني مش ايوه بس لا يعني بوستر انا مش موجوده فيه يعني. انا كمان عندي مشكله تانية وخناقه تانية في البيت ان انا مثلا اهلي اول حلقه هتتعرض او الفيلم او وات ايفر اللي هيتعرض حلقتي في التلفزيون برنامج وات ايفر فاحنا قاعدين انا ببقى قاعد بتفرج بجد هو اي حد بيقول لو سمحت بس كوبايه ميه انا بجز جدا بقفش جدا لا يا جماعه احترموا الموضوع وحد مثلا يتكلم مراتي تقول لي يحيى يا يحيى مش عارف ايه اللي هي دي وراجعين لا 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 مش هنتفرج نقفل مش ايه يا حبيبي انا كده لان كمان اكتر الحاجات اللي كنت بمثلها في الاول كانت رمضان وده كان بيبقى اول يوم عزومه كنا يعني بنروح عند جدتي مامة مامتي اوكي فالعيله بقى كلها طبعا ده في كنافه بقى وقطايف وفين الكنافه ومشروبات مين هيشرب شاي كام سكر كل ده انا عايز اشوف اسمي ونسقف اصلا لما طبعاً. اسمي يطلع وبوز انا كده جدا وصورت ولا لا وكده فبتعصب جدا مهما كان مين قاعد المشهد اللي 35 ثانيه ده انا قعدت 4 ساعات اصوره يا جماعه يعني وبيبقى مثلا المسلسل هيجي الساعه 9 بقى لنا ساعتين قاعدين بتشربوا الشاي هو بقى كل الحاجات بتطلع فبتعصب انا زي انا في الموضوع ده بتعصب وببقى دمي تقيل يعني واللي هو لا ما تقرفنيش ايوه بجد لا انا اصل دي مومنت بتاعتك قوي لا وانا ببقى عايز احكي بقى حاجات يعني ببقى عايز اقول هنا بقى في المشهد ده واحنا اصل ده حصل مش عايز بقى ايه احكي كواليسه والله احكي كواليسه واقول لهم وساعات مثلا يبقى في حاجه مش عاجباني ممكن تكون ما تعجبكوش بس عشان ده اصلا التيك ده اليوم ده كان حر جدا انا اصلا بعد المشهد يا عم سيبنا نتفرج على العمل ونبقى نقول لك في الاخر والله امبارح كنت لسه بتفرج امبارح يعني مش اللي هو انا بعمل كده على طول كنت بتفرج قلت له السباعي كان قاعد جنبي قلت له يا بص المشهد حلو قوي بيضحك انا كنت بعديها بقى طلعت على المستشفى خلاص هو سمع القصه دي 7000 مره عاشها هو اصلا وجالي على المستشفى يعني هو عارف هو عارف انت بس عايز تبرري حاجه اصلا ما حدش اشتكى منها ما كنتش شاطره قوي في البتاع ده علشان كذا يعني موضوع سخيف. انت اول حاجه عملتيها كبيره كانت جراند اوتيل تقريبا كانت اول حاجه اصلا وكان عمل مهم جدا ومع مخرج كبير جدا مع جداً. منتخب وعمل المسلسل عمل كويس جدا وكان هو اصلا استاذ محمد شاكر خضير شافك ازاي ولا ايه اللي حصل؟ كنت بعمل اوديشنز كتير قوي يعني هم كانوا بيلفوا في كذا مكتب كاستنج يعني كنت بروحهم كلهم. على الدور ده ولا في الدنيا؟ في الدنيا يعني اي حاجه وقبليها حاجات تانية كتير يعني. اترفضتي كتير؟ جدا لاني بعمل كاستنج وحش قوي وبشوف ان الكاستنج بيتعمل في مصر بشكل مجحف او الاوديشن يعني بيتعمل بشكل ظالم جدا ظالم ومش معبر عن اي حاجه خالص انا مش ينفعش اكلم كاميرا حديده وانا مش عارف انا جاي منين ورايح فين. او الاستاذ اللي بيعمل لي الاوديشن اللي هو يوجولي بيبقى ممكن مساعد مخرج او حد بيساعد بشكل في المكتب او كده فها ازيك عامله ايه اخبارك ايه مش عارفه ايه لا لا وساعات يقول لك طب ممكن معلش تقولوا باداء تاني طب ممكن تقولي حضرتك الاداء الاولاني وانا باخد من اللي قدامي قوي كمان اوكي يعني ما توقفنيش قدام كاميرا يعني انا احب قوي حتى لو حد هيقول لي حاجه ابقى انا واقفه عشان يبقى حاسس بيا او يعني احتراما كمان يعني واكتشفت ان ده بعد كده احتراما انا الاول ما كنتش فاهمه بس كنت حاسه ان ده المفروض يحصل طبعا او ان انا يعني في الشوت بتاعي لازم اتكلم بنفس النيرف اللي انت هتتكلم بيه في الانجل بتاعتك يعني في حاجات كده كنت بحس ان هي دي المفروض تحصل اكتشفت ان ده ادبيا المفروض يتعمل. اشتغلتي مع ناس رفضوكي ولا مش فاكره؟ مع ناس رفضوني قبل كده زمان؟ اوكي بس اظن فعملوا اوديشنز في جراند اوتيل كتير انا بحب محمد شاكر خضير جدا على المستوى المهني والانساني كمان. مخرج ما حصلش ده حقيقي يعني كنت محظوظه ان انا دي كانت اول بوش ليا وكنت فاكره ان الدنيا كده فبداتي في الجنه ابتديت في ليفل عالي قوي and then ابتديت بقى اشوف بقى السوق يعني بقابل حلو بقابل وحش اكيد هو يمكن اصراري على ان انا اجي كتير وشوفوا انا المفروض اعمل ايه طب ابقى احسن ازاي
فقعدني وخلاني اعمل اوديشن كذا مره، اوكي. وما قاليش ان انا معاهم غير بعد ما عملت بروفا مع كل الممثلين. كانت الفتره دي حاجات كانت عامله ازاي عليكي؟ انت اصلا شخص بيتعشم وبيحلم وكده ولا هادي؟ بيتعشم وبكره الانتظار. شكرا اختي. لو قلت لي هحكي لك، بس استني بقى كمان شويه. مفيش ده يا باشا، ارفضني دلوقتي وما مش تقبلنيش هسيبك. بعد بكره يعني، بس احسب لي الموضوع مش اه هنام لغايه بعد بكره. على فكره زمان لو رحت عملت اوديشن لاعلان، كنت باخد موبايل مامي، ما كانش معايا موبايل من وراها، وممكن اكلم الرقم اللي احنا بنكلمه اللي هو اللي عمل لي الاوديشن، اساله طب انتوا ما اخترتونيش ليه من ورا مامي؟ اصلا طب اخترتوني لسه؟ مش انا كنت كده جدا تتجنني. اوكي، فروحتي عملتي التجربه دي؟ رحت عملت كده بعد ما عملت البروفا مع كل الممثلين اللي بالنسبه لي كلهم سوبر ستارز يعني. اوكي. بعد ما عملتها قال لي ادخلي امضي. واو. وكان عاملها لي كمفاجاه يعني. ووقعها ايه ازاي؟ حكيتي لمين؟ عملتي ايه؟ انا ما كنتش مصدقه لدرجه. انت عارفه حجم الدور؟ اوكي. يعني كفايه هو قالوا لي اصلا اخت عمرو يوسف اول حاجه انا عينيا مش زرقاء وشعري مش اصفر، فاكيد لا يعني خلاص يعني مش هعرف الون شعري ولا الون عيني. هتعملوها لنا ازاي بتاع السيما انتوا؟ فقلت له هو وينفع 2 اخوات؟ بدأتي تبوظيها ولا اعمل ايه؟ بدأتي تخافي على العمل اكتر ولا ده منك. بره ايدي يعني خلاص لحد هنا وستوب يعني. تخيلي لا تصدقي ايه صح مش هينفع خلاص والله. ايوه يمكن انا ده بس كل حاجه تنفع. ايوه والله. فقال لي لا بتحصل عادي. اوكي. الحمد لله. بعد ما مضيت مش مصدقه لدرجه ان انا لحد ما دخلت مثلت اول شوت المفروض بكتب جواب ومكتوب في السكريبت VO، انا مش فاهمه يعني ايه اصلا. فدخلت اتكلم قمتي قايله VO؟ قلت ايه منا بقى يا حبيبتي. قاعده اكدت عليا 10، بس انا قبل اللحظات المهمه ما بسمعش. انت شايفه الشخص بس مش سامعه يعني بقول الحمد لله يعني عارف الحاجات دي. فاتحك وخلاص اكني سمعت. فعماله تقول لي كده، ففاكراها بتقول لي جود لك، وهي عماله تقول لي ده VO ما تتكلميش، ده VO هم هيركبوا برضه. نشرح للناس فويس اوفر يعني اللي هو الصوت بيتركب على المشهد. اوكي. فرحت داخله اول حاجه اخويا وحبيبي علي. فطبعا ستوب قال لي ايه لا مش هنتكلم وكده. انت مضيتي ولا كان؟ والله بجد حاسه ان انا لا كنت يعني رو قوي يعني. بس شخصيه ضحى دي عملت لك مشاكل اصلا؟ مش مشاكل، هو كان موقف عبيط جدا وكان في البيك لان كان جراند اوتيل. كان في الشارع بعدها ولا مش دي المرحله اللي ما تعرفتش خالص لدرجه ان مامي قالت لي طب ما تنزلي باللبس. قلت لها هلبس هاوس كيبر وانزل اجري يعني في الشارع الضحى يعني. فكان اكتر الكوميونتي بتاعت الساحل وكده اللي هو الشباب يعني كانوا بيتفرجوا على جراند اوتيل كتير طبعا. فكنا في خروجه وحد شافني، بنت يعني شافتني فحبت كده فبتحاسبني يعني على الدور يعني. اوكي. فبترمي لي فلافي قوي، بترمي لي بكوبايه، فرحت رميها بكوبايه. كان مشهد عبثي جدا يعني، بس مش اللي هو اتعرفت بقى فالجمهور لا خالص. بس كنت فرحانه بنفسك اكيد؟ كنت فرحانه بنفسي، بس يعني اللي بعديها بكام سنه. باباكي لحق الفتره دي؟ لا ما لحقش الجراند اوتيل؟ لا. اوكي. ما لحقش تمثيلي يعني. كان كله لسه بداياته. كنت لسه في ورك شوب تمثيل ولسه كنت ببتدي يعني. طب ايه بما اننا بنتكلم عن كتاب او قصه حياتك، ايه التويست اللي حصل في حياتك ما كانش متوقع وغير فيكي؟ هو متهيالي ان انا فقدت بابايا في سن صغير. اوكي. غير فيكي شويه؟ كل حاجه اتغيرت لان بقيت انا بابا. عشان انت كبيره؟ ولا عشان شخصيتك؟ لا عشان انا كبيره وعشان شخصيتي يعني. متهيالي لو كنت انا الصغيره كنت هبقى برضو بعمل كده. هي كاركترز يعني متهيالي. اوكي. وحاسه لو انت كنتي الاصغر كنتي برضو هتشيلي؟ هي شخصيتي كده. اوكي. احنا دايما كحد الناس بتكتب او اي حد بيكتب بيبقى عنده ميزه ان هو يرجع يغير شابتر، يلغي كاركتر، يلغي فقره في حياته ويكمل الحدوته. في حياتنا ده مش عندنا قوي، ما تعرفش تشيل شابتر. بس لو ده متاح قدامك، ايه الشابتر اللي في حياتك اللي انت عايزه تشيليه؟ مشاهد كده بتشوفها في حياتك بتجيب لك صدمه فبتكمل معاك. يمكن هي دي حد تعبان
كنتش عارف تعمل حاجة ساعتها. دي متهيألي أكتر حاجة يعني. دايماً بحس إن كل بني آدم في حد في حياته كده بيحس إن ده لو مات ظهر. لأ مش هينفع، استغفر الله العظيم. متبقاش عاملة حسابك على اليوم. بتبقى عارف إن دي حاجة هتحصل بس أنت مش مستعد لها أبداً. في ناس ممكن تفقدها بس تزعل شوية والحياة تمشي. جدتي وبابايا وعمتي الله يرحمها وحماتي دول أكتر ناس الحياة بجد فجأة بتختلف. فجأة بتختلف يعني تحس إن بتنقص حاجة. بتنقص أنت حاجة. مش بس الحياة. اوكي، انتي شخص اصلا بيخاف؟ بخافي من ايه؟ بخاف من المرض وبخاف من الموت. بخافي من الموت؟ ما بحبش اتكلم فيه علشان دي حاجات انتي عشتيها فمش عايزة تبقي انتي العبء ده على حد في يوم من الايام؟ لا خالص. اوكي. يعني فكرة المرض بحس إن مفيش حد عارف يعمل حاجة. بتوصل لمرحلة إن بتبقى مسألة وقت. معرفش إحساس المريض بيبقى عامل إزاي، لأن هو بيبقى عارف إنه خلاص ومستحيل تبقى عارف يعني أو عندك بيس أو عايز تمشي. غير لو أنت بجد بتتوجع طول الوقت. اوكي. فده شيء مرعب. وفكرة الموت لأن ما بفهمش يعني إيه فجأة الشخص ده مش موجود وحاجته موجودة. يعني دي انسايت غريبة جدا بفكر فيها دايما. أنا أول حد أنا كان في واحدة بتساعد عمتي في البيت متربية معانا كان اسمها صباح الله يرحمها. إحنا متربيين مع بعض. هي كانت في نفس سننا أكبر شوية يعني. إحنا كنا قاعدين مع بعض عادي جدا وبعدين هي حست إن هي تعبانة فنزلت راحت المستشفى وما رجعتش وإحنا كنا طالبين أكل. أكلها موجود يعني بقيت أكلها قدامي مش فاهمة يعني إيه هي مش راجعة. فاهم؟ أنتي شخص بيعيط؟ جدا جدا وعندي احترام للعياط كمان. يعني بدخل مقررة إن أنا هعيط يا إما أبقى شايفة إن حلي دلوقتي إن أنا المفروض لازم أعيط. غير لو عندي شغل ممكن أحوش وده بيبقى متعب جدا طبعا. بجد. لو عندي مشهد هعيط فيه بحوشه لها يعني بسيبه للشغل. اوكي. بس اكتر وقت لا يعني برتاح في العياط ساعات يعني. اسالك شويه اسئله سريعه كده ليها علاقه بكتابك او قصتك. اوكي. لو آية بطلة روايتها ايه الصفه اللي انت تحبي وانت بتكتبي تخليها في آية؟ ان هي موجوده الحمد لله. ان انا مش عارفه بيتقال عليها ايه يعني اسمها ايه؟ حركه. لا حركه. اوكي. كنت هتقوليها ولا عشان انا حليتها لك؟ والله بس يعني ايه جت في دماغي بقى حاجات. حركه بمعنى ان انت ما بتعطليش. لا. اوكي. ولا على حد ولا على حاجه. انت اصلا الناس بتفرق لك عزيزه عندك ولا مع السلامه باي باي؟ عزيزه عندي جدا والناس مؤثره جدا بالنسبه لي بس طالما اخدت قرار مهما عشنا مع بعض قد ايه ان انت ما بقتش موجود في اهل في صحاب باي باي باي. وبيبقى يومي التاني اكن البني ادم ده او البني ادمه دي ما اعرفهمش جدا. وفي طباع او صفات او عادات عايزه تلغيها في شخصيه البطل؟ عصبيه. انت بتصنفي نفسك عصبيه؟ والعصبيه وان انا باخد كل حاجه بجد يعني لما بزعل قوي. اوكي. وممكن اتراضى بسرعه جدا. وما بحبش النكد بس النكد بتاعي لا بيتعبني وبيخليني يعني اعيا كمان. بيأثر فيزيكلي جدا. انت بتؤمني عامه بالنهايات السعيده؟ في كده. في نهايات سعيده وفي رجاله زي الفل وفي ستات زي الفل وفي ابهات زي الفل وامهات زي الفل. في كل حاجه ده وده. اوكي. قصتك او روايتك فيها فيلن، فيها حد شرير؟ اوكي. عارفاه؟ طبعا عارفاهم. اثروا؟ انا ما يعني احب اخد حقي قوي.
اوكي. يعني انا ما اسيبش حقي حتى لو كان ايموشنال، ماديا، آه، في علاقه، وات ايفر، شغل. في كل حاجه، في اهل، امم. في كل حاجه. انا هديك اللي انا باخده منك، وده برضو اللي اتعلمته لما كبرت. بتواجهي ولا بتعلمي وتسكتي لغايه ما يجي؟ لا، بواجه. تروحي تقولي للشخص انت عملت كذا؟ اه. تستنيش لما الدنيا تجيبه؟ لا لا لا، امم. علشان ارتاح. انا بعمل اي حاجه تو بروتكت نفسي. الانر بيس، اه السلام الداخلي. اه. فبتواجهي اللي ضايقك او اللي زعلك اه وبتحلي. اه. اوكي. في العادي في الكتابه او في التاليف او في الافلام او في الكتب، الفيلن بيضر البطل بس بيفيد القصه، بيتقلها، بيخليها بيخلي البطل يعدي صعوبات. بيعلموا حاجه. اه. فادوكي الاشرار اللي في حياتك؟ طبعا. امم. والا ما كنتش هبقى عارفه ابقى شخصيه ناجحه في حياتي انا. يعني على المستوى الشخصي انا شايفه ان انا اوكي. مش شخصيه مقصره في اي جانب من جوانب حياتي. اوكي. خالص. طب انت شريره في روايه اي حد؟ ما عنديش اي اكيد. امم. واي لاف ات عادي. جدا. انت ما بيهمكيش ارضاء الناس خالص؟ بس هقول لك على يعني حاجه. لو حد عرفتي ان فلان بيقول عليكي حاجه مش حقيقيه، تروح تقولي له والله ما انا ما كده، ولا باي لو باي؟ هاممني، لو بحبه، لو حد واخد فكره غلط او اتقال له حاجه واتقالت لي، فاقول لا ما حصلش او ما عملتش. اوكي. وفي ناس بسيبها، لان بالنسبه لي في ناس بتبقى هي عايزه تلف الموضوع لحد ما نوصل لهنا. اوكي. اي روايه او اي قصه البطل دايما عنده هدف. ايه هدفك؟ ايه هدف البطله؟ هدفي ان انا اعيش على قد ما اقدر مبسوطه وبصحه كويسه، واهلي كويسين، وجوزي كويس، وابقى بشتغل الشغل اللي بسطني، ما بقاش مضطره اشتغل. حصل؟ طبعا. حصل طبعا. كان لازم، ما كانش فيه اوبشن تاني. اوكي. كنت بتروحي مبسوطه؟ لا. انت عارفه ان هو مش حلو؟ بس عندي التزامات وعندي حياه يعني ما فيش باك اب. ماليش باك اب، ماليش دوبلير خالص. عندك حلم بتحبيه وبتحلمي بيه بس بتتكسفي تقوليه عشان محدش يتريق؟ لا بالعكس، انا بحس ان انا كل ما ابقى شالو اكتر، كل ما ابقى علاقتي اسهل بنفسي وبالناس. كل ما بتتعمق وكل ما بتقعد تعرف معلومات اكتر وتقعد تنخور ورا الحاجات كده بتتعب. قصتك نجحت جدا والناس استفادت منها وحبتها وهتتحول فيلم. لو حد هيمثلها غيرك تحبي مين يمثلها؟ بحب منى زكي قوي، ما اعرفش هترضى ولا لا. بصرف النظر عن ان هي ترضى بس انت تحبي تشوفي. انا بحب منى زكي قوي. اوكي. مين هيخرج الفيلم؟ تحبي مين يخرج قصة حياتك او يخرج حدوتك؟ يا رب محمد شاكر يرضى. منى زكي ومحمد شاكر خضير. ايوه. ده كومبو خطير. ده شغل. كومبو خطير. ايوه. ولو فيها اغنيه مين يغني الاغنيه؟ احمد سعد عشان بحبه. انت بوظتي النص الاولاني. بس هيليق والله، هيديك الاثنين. ده انا بحبه قوي. انا بحس ان ده خطير. شبهي جدا عامه. الميكس. الكاركتر. اوكي. يعني ده انا في اي انترفيو، يعني لو شالوا احمد سعد وحطوني هعمل نفس اللي بيعمله. نفس الكلام. لا هو دمه خفيف. النهارده خفيف بقميص في الحقيقه، دمه خفيف مش عادي وفي غير الحقيقه وعشوائي يعني جدا. عمري ما شفته في الحقيقه، بس بجد بحبه قوي قوي يعني. هو برضو قصه نجاح ابس اند داونز مرعبه. لا ده بجد البني ادم كل ما بقى حقيقي كل ما نجح اكتر. ده الاكزامبل يعني. اوكي. دايما في اي كتاب مؤلف كتاب بيكتب اهداء في اول صفحه. هتهدي الكتاب ده لمين وتقولي ايه؟ او هتهدي الكتاب ده لمين عامه النسخه دي؟ ممكن كذا حد. لعيلتي كلها. عيلتي كلها اللي هم جوزي وامي واخواتي وابويا وجدتي طبعا وحماتي يعني وعمتي. دول اقرب ناس ليا. اللي فارق لك منهم حبهم ليكي اللي هو الفطري ولا ايمانهم بموهبتك؟
عشان بتفرق قوي مع اللي بيحب حاجه وبيواجه فيها صعوبات، ان هو حد يلاقي حد يقول له انت شاطر. لا، ايمانهم بيا انا كبني ادم عامه. مم. يعني فكره ان حد بيبقى متعشم فيك طول الوقت حاجه مش سهله، وما ينفعش تخذل حد especially لو انت عارف ان الحد ده ما عندوش القدره اللي عندك. اوكي. في اي كتاب دايما بيبقى في الظهر ملخص كلمتين عن قصه الشخص اللي جوه او شخص الروايه دي. ممكن يبقوا السطرين اللي عليكي ايه، او السطر او الكلمتين ايه؟ بنت ب100 راجل. ده ينفع اسم الكتاب نفسه كمان. ايوه. طب اخر سؤال، انت عامه كتاب لغايه ما احنا وصلنا للشابتر اللي احنا فيه النهارده، حياتك في شغلك، انت راضيه عنه بنسبه كام في المية؟ لا انا راضيه جدا. انا راضيه جدا جدا. ولو ما كنتيش وصلتي للي انت فيه في كاريرك كان برضو هيبقى ده نفس الرضا؟ انا راضيه، بس ستيل عندي يعني عندي جولز وعندي حاجات لازم اعملها ومحتاجه اوصل لها انا كآية. فهو ملهوش علاقه خالص يعني، بس بحس ان انا ربنا بيكافئني على قد ما انا بعمل، بيديني الحلو. ما عندكيش اشمعنى خالص؟ في شغلانتنا صعب شويه. اشمعنى دي؟ هقول لك على حاجه. دايما بركز، ويمكن ربنا اللي خلاني اعمل كده، ان انا اشوف كل حد هتلاقي حد تعب. انا مثلا ربنا مديني رزق في اهلي وفي جوزي يا رب دايما، وفي نفسي وفي اللي انا بعمله. عندي مشاكل وعندي struggles، بس رزقي انا هنا. في ناس ما عندهاش ده، انا ما عنديش ولاد، في ناس ممكن يبقى عندها مفهوم. رزقها في ولادها. مفهوم. هي ربنا بجد ال 24 قيراط متقسمين احنا دايما بنبص على الحلو بس. طبعا، لان هاجي يعني ما حدش بيحب يقول انا صحيت النهارده معيش فلوس يعني. او يمكن في ده نوع من الناس، بس انا مش النوع ده خالص. انا احب ابين الحلو، عشان كده لما بيتقال عليا ان انا دلوعه ومامي بوبي وكده ما عنديش مشكله خالص. مفيش من الحسد؟ بخاف. خايفه من الحسد؟ ما بتحكيش قوي؟ بحكي، بس ببقى خايفه وبقعد بقى اقرا قران والحاجات دي. واللي بتنزل صور بره وبتنزل صور في حتت معينه. مامي بقى شفتي عيتي جالك برد عشان قلت لك ما تنزليش الصوره، يعني ده المنتاليتي بتاعتها كده. بس انا شايفه ان مش الحسد موجود وبيأثر، بس انت عندك الحاجات اللي تبروتكت يو برضه. عندها مامتك دلوقتي بعد ما انت ما شاء الله الحياه ماشيه كويس في شغلك والحياه ماشيه كويس ما شاء الله في البيت، يا رب دايما، لسه ام قوي معاكي وبتتعلق على حاجات؟ لا بنتي بس كأم جدا لسه بتعلق على حاجات بتزعق لي بقى ايوه طبعا. وتيم سباعي جدا اصلا. اوكي. هي البت دي قلة الادب، معلش حقك عليا يا اخويا. هي مامي كده قوي. انا ما كنتش فاضيه الفرق. ايوه والله بجد، ربنا يعينك بقى ورب كده يعني. انتوا انا اسف، انتوا بتتخانقوا على ايه دايما؟ ايه السبب التافه اللي بتتخانقوا عليه انتوا سباعي؟ سباعي بيتخانق معايا على بيغير جدا. هو بيغير جدا. في المواقف، وانا كمان في المواقف اللي فيها فانز وكده. لا فانز وكده لا، بس اللي هو لو بشتغل مثلا يعني مع حد او بشتغل بروجكت معين او كده، لا يعني ساعات بيغير. اوكي. او ان انا مش مركزه. الحاجات اللي في الشارع اللي التصوير اللي مش عارف لا يا حبيبي اوعد شويه يا حبيبي، ما فيش. لا لا بس لو في عيال سخيفه يعني بيلبس الوش. بيلبس الوش. هو اصلا عنده حواجبه كده لوحدها زي فريد شوقي بالظبط. وحياة ربنا، فخلاص اصلا جعلوني مجرما. وانتي بتغيري؟ انا بغير. اوكي. كنت بغير قوي قوي في الاول، وبعدين ابتديت افرهد يعني. خلاص بقى مش قادره. روح يا لان انا اصلا شخصيتي خلقي ضيق قوي. يعني وبرضه جت بتراست اكيد يعني. طبعا. لا انا دايما هو الجمله اللي بتودينا في داهيه، انا واثق فيك جدا، انا واثقه فيكي جدا، الحاجات دي، بس مش واثقه في اللي حواليك. عارف الجمله دي؟ انا بعمل كده عشان بحبك، او انا بعمل كده عشان بحبك. هي الجمل دي. انت مش هتعمل حاجه بس هم هيعملوا يا حبيبي. ايوه بالظبط. هي مش انت يعني كده. انت جميل. بالظبط. بس هو سباعي. لا هو سباعي مشكلتي بس ان هو طيب قوي، حنين قوي، فلسانه حلو. مش بس لسانه، وهو طيب قوي، عايز يحتضن الناس كلها وبجد طول الوقت يعني. ومش بيعملها كده، في ناس بتعملها يعني ايوه طبعا عبايه كده اللي هو علشان طبعًا. يوصل. هو لا خالص، بس بجد يعني ممكن يبقى حد ما يعرفوش ياخده بالحضن ومش عارفه ايه وبتاع،
ومعلش وممكن تلاقيه بص على الراس يعني ياه اوكي. لمجرد يعني لو في حاجه اسمعي هقول لك على حاجه، داخلين مكان مثلا هنتعشى، اوكي الست مثلا جميله بتوصلنا لحد الترابيزه، هيسيبها؟ لا مش هيسيبها. بجد اخبارك ايه؟ مبسوطه في الشغل هنا ولا لا؟ يعني حد مزعلك؟ وحياه ربنا كده جدا. ما هي انا لو ست ممكن ابوسك عادي يعني. طبعا انت جيت لي لا انا مش مبسوطه، تعالى خد. انت جاي في يوم صعب قوي يا محمد. وهو كمان يعني هو برضو بيشوف ان انا شخصيه فرفوشه جدا، انا بحب الهزار وبحب الناس وكده، فبيغير ويا اما بيتضايق مني ان انا مش مركزه معاه، لان انا هو شخصيه توكتيف جدا وبيحب يفكر دايما بصوت عالي، وانا ما بحبش كده. اوكي ده الخلاف يعني مش الخلاف يعني ده اكتر حاجات مختلفين فيها. مش مركزه وهو مسميني بيقول لي ده الاوتو بايلوت اللي هو بتاع كده. اللي هي دي. ايوه هي دي. جميله بتحصل لي طبعا. انا اكتر الوقت انا ببقى باصص وبشاور دماغي والله لو حد مش سالني قادره والله. انا مش عارف تقول ايه يعني لو حد سالني فجاه وانا والله كنت بقول ايه. ما هو بيقول لي كده، بقول له هو انا عيله صغيره يعني عشان بقلب الترابيزه في ثانيه. طب والله ما قايله. ايوه يعني شكرا انت جيتي واتبسطت واتمنى تكوني انت اتبسطتي. انا اتبسطت ومبسوطه ان انا كنت معاك جدا. اشكرك ومبسوط ان احنا اصحاب اصلا بعيدا عن الموضوع أنا ده كمان. وبفرح لك جدا والله ومن زمان يعني، ودايما يا رب افضل ابارك لك، والسيزون الجاي يعني كل ما نعمل سيزون ان شاء الله تجي لنا حلقه. ايوه طلعت بتكلم على ثابته معانا. شكرا جدا. ثانك يو يا عم. شكرا جدا نورتيني والله. شكرا جدا.